بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. الحمد لله رب العالمين أضاء قلوب أوليائه بالهدى واليقين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له هو الملك الحق المبين، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله صادق الوعد الأمين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، إنني أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته والتمسك بسنة حبيبه صلى الله عليه وسلم. إخوة الإسلام والإيمان، هنيئا لنا ولجميع المسلمين والمسلمات بقول الله عز وجل: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. إخوتي الطلبة، ذكر الله سلاح المؤمن، ذكر الله حصن حصين، ذكر الله درع متين، ولذكر الله أكبر. ذكر الله تطمئن القلوب، تطمئن به القلوب. ذكر الله يهون عليكم من سكرات الموت وآلامه. ذكر الله ينجيكم من الهموم والغموم. واعلموا عباد الله أن أفضل الأذكار هي تلاوة القرآن الكريم، وهي مناجاة العبد مع خالقه. نسأل الله التوفيق. عباد الله، تلاوة القرآن شفاء لما في الصدور. تلاوة القرآن يتقرب بها العبد إلى الله عز وجل. قال سبحانه: يا أيها الناس قد جاءكم موعظ من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. أمة الإسلام والقرآن، إن الاستماع إلى القرآن الكريم يقوي للإنسان الجهاز المناعي، وهي تجلب الرحمة. فما ظنكم بتلاوته، حيث أمر الله به سبحانه: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. فعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه وأرضاه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن كمثل الأترجة، ريحها طيب وطعمها طيب. ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن كمثل التمر، لا ريح لها وطعمها حلو. ومثل المنافق الذي يقرأ القرآن كمثل الريحانة، ريحها طيب وطعمها مر. ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة، لا ريح لها وطعمها مر. نسأل الله السلامة والعافية والتوفيق لما يحب ويرضى. أعزتي بالله، يقول الإمام القرطبي رحمه الله: من قرأ القرآن متعه الله بعقله وإن بلغ مئة. اللهم أعنا على تلاوة القرآن على النحو الذي يرضيك عنا ويقربنا إليك يا الله يا رحمن. آمين يا رب العالمين. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا معاشر المسلمين ينادينا الله سبحانه وتعالى بقوله يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. وقال الله تبارك وتعالى مخبرا وامرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها 10. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وعلماء أمته. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان وحين يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان وحين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بالشر والسوء فاجعل شرهم وسوءهم عليهم يا ذا العرش المجيد إنك على كل شيء قدير. اللهم آمنا في أوطاننا وآمن في أوطان جميع المسلمين والمسلمات. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أصلح لنا وأصلح ولاة أمور المسلمين. اللهم اهدهم سبل السلام وأخرجهم من الظلمات إلى النور. اللهم اهدهم سبل السلام. اللهم أصلح لهم خاصة في هذه الولاية وفي جميع الولايات من شبه القارة الهندية. اللهم أصلح لهم وأخرجهم من الظلمات إلى النور. اللهم اهدهم. اللهم وفقهم لما تحب وترضى ولما فيه من صلاح المجتمع الإسلامي. اللهم اشف الأمة عن هذه الأمة. اللهم ارحم هذه الأمة. اللهم اغفر لهذه الأمة أمة حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اشفنا واشف مرضانا واشف مرضى المسلمين والمسلمات. اللهم أعنا على تلاوة القرآن وذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأزواجنا ولأولادنا ولأصدقائنا ولأعزتنا ولمن أوصانا بالدعاء ولمن له حق ومن وإحسان علينا. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم تقبل هؤلاء الحاضرين المصلين المستمعين لتلاوة القرآن الكريم. اللهم يسر لهم أمورهم. اللهم أعينهم على أمور دينهم ودنياهم. اللهم بارك لهم فيما رزقتهم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروني أذكركم.